صباح الخير عليكم البنات، الاميمات، خواتاتي العزازات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم حنان الوجديه. المهم اخواتاتي، جيت هنا حدا البحر. صراحة راه 6:30 ديال الصباح ولا 7. صافي اخواتاتي، مع هاد الامواج. ايوا المهم البنات، هنايا هاد الفيديو نتاع البارح. صافي قلت غادي ندير الغدا هو الاول، حيت هاد الغدا اللي كتشوفوه ان شاء الله يعني كليناه في البحر. جابا تبعنا تما، كاين درنا ال parasol وتغدينا خواتاتي. صافي قلت نوجد الغدا، نسيق الدار، هذيك هي، خلينا الدار مجموعة. ايوا قليت اول حاجه، قليت الفلفله. صافي دابا هنا كندير الفريت، ودرت الكفتة بسميتو بصله ومطيشه. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، الحمد لله. هاد 4 ايام مع المهم غادي تشوفوا الفيديو، باقي عاد الخير في الثلاجه، والله العظيم. يمكن داكشي غادي عادي يولي معانا، باقي الكفتة، باقي la dinde، الحوت. هنا البنات كان مشى جاب الحوت من المرسى، يعني ما قلبنا على ديك الجهه، مشى هو ولدي. صافي هذيك هي، قلت لكم راه كان شوا في السطح. صافي بقى داكشي عقدو ودرتو له في الفريغو. قلت له انا صافي هذا الحوت ما نزيدش ناكلو، عجبني تاع الزنقة الصراحه. ايوا صافي قلت له هذاك تنمشيو، يعني تتديوه معاكم للدار في وجده. ايوا هادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، الله يكبر بكم، الله يحفظكم ويخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم اللي عزيز عليكم يا ربي الحبيب. وهاد النهار ديال الخميس، عرفتو كي كنجي للبحر وخاوي وقدامي السما ما شاء الله سبحان الله. عرفتو البنات، كنحس بالله سبحانه وتعالى قريب لي، قسما بالله اخواتاتي، سبحان الله في شي شكل. والله كندعي معكم من القلب، كنقول لكم اخواتاتي، ميماتي، خالاتي، الله يخلي لكم الصحة ديالكم ويبعد عليكم الشر ويحفظ لكم وليداتكم ويبعد عليهم ولاد الحرام، بنات الحرام يا ربي. وان شاء الله تشوفوا وليداتكم في احسن المراتب، وكذلك نتوما دعيو معايا ومع وليداتي. وشكرا لكم دائما، كنبقى نشكركم خواتاتي وصحاباتي والناس اللي دخلوا عندي جداد للقناة، كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. والناس اللي كتحاضياني وكتركب عليا، كدير ديك abonner وكتحيدها، كنقول لكم الله يهديكم، هادشي اللي كاين، ما عندك علاش تحضري اختي الحبيبة، هادشي اللي كاين. صافي خواتاتي، شوفوا هاد عرفتوا الباطيمات البنات فيهم الحمان ديال بصح، حيت الكوزينة راهي صغيرة، فيها هاد الباطيمه فيها البنات غير كوزينه صغيرة وصاله وبيت فقط، couloir، toilette. عرفتوا ما نقول لكم، شتو الليل صافي كتموتي، خصك ضروري تبقاي تغسلي بالماء. عرفتوا راه تقولي راكي الحمان يا البنات، تضرها بعيدة شوية على البحر. عرفتوا راه الحرارة هنايا البنات، كنا هودنا، خديت واحد ال parasol. صافي هنا ما يمكن لي مع با كان ياكل، ما جاتنيش كيفاش نصور لكم، فهمتوني؟ ماما راكو معايا خواتاتي، راني صورت هذاك الشيء، هذاك اللي شفتوه هو راه هودناه نيشان للبحر. كلينا، درت الولاد ساندويتشات هكا وبا حطيت له في الطبسيكله. صافي هنا بعد ما كلينا شمت مع الحوت، قالت لك والو والو غادي نقلعو بجلدي. ايوا صافي قلت لها سيري سوليه، قال لها 30 درهم، 30 درهم على 5 ديال الحبات راس بزاف البنات صراحة. قلت لها روحي قولي له 20 درهم الا بغى غتاكليه نتيا. ايوا صافي كلاتو ولا غد ليه خرجتها كلات هذاك سميتو صراحة. عرفتو الشوايات كلينا حتى شاط علينا في الطبسي داك السردين. قلت لها كوليه راه من غادي تخرجي، من غادي تمشي راه صافي باش ما يبقاش في خاطرك انت كولي. قالت لك صافي ما قديتش. عرفتو جوج شوايات مع la sauce. عرفت حيت هنا الحوت البنات، هاد البلاصة هاد المنطقة معروفة بالحوت، Cap de l'Eau معروف بالحوت. الا جيتي ل Cap de l'Eau ما كليتي الحوت، ما كليتي ما درتي والو، حيت هاد البلاصة معروفة بالحوت، والحوت طري وبنين. عرفتو ما نقول لكمش البنات. ايوا هادشي اللي كاين، الله يفرحكم يا ربي. صراحة اجواء اللي هي زوينة هنايا. هذا هو الحوت اللي كنت شريت لها غير طبسي، هذا غير 20 درهم. عرفتوا الناس كيديروا واحد الخلطة رهيبة، كيقبض الليم ياك، شتو كيقبض الليم وكيقبض المعدنوس، ديروها البنات. كيقبض الليم يعصرو ويدير المعدنوس ويدير واحد شوية الثومه وكيدقوا يدقوا ويدير فيه الملح ويدقوا يدقوا، كيديروا فوق هذاك الحوت المشوي. ما نقولكمش البنات كيجي يا سلام. هنا كنا مشينا قلت لكم نجيبوا القوطي ديال بنتوره باش ندير للسيدة داك ال grillage. ايوا وشريت لها هذا زعزع، عرفتوا احسن زعزع، ولكن 15 درهم الواحد. ايوا اختي كليت انا وما ولادي كانوا في الدار، كنا مشينا نشريو القوطي ديال البنتوره، قلت لها زيدي نعتقو صافي. عرفتوا غزال البنات، فيه القمح ياك وإيلان والروز وشوية ديال اللوز، راكو عارفين قرقاع. مهم فيه الخوخ، ما نديرش التفاح، ما كيعجبنيش انا التفاح بعدا. عرفتو واعر واعر، بقيت شبعانه به ما كليتش صافي، ما تعشيت ما حتى شي حاجة. عرفتو خطير. هذه هي البنتوره البنات، شريتها السيدة 20 درهم، وشريت لها ال pinceau هذا 5 دراهم صافي. غادي نبنتر لها حيت قالتها الماء. ايوا صافي هادشي اللي كاين. حتى هي دارت فينا الخير، الله يجازيها بخير. شوفوا كيفاش داير، عرفتو خطير البنات هاد الجعزع. دابا كنمونطي معاكم الفيديو تشهيت والله العظيم. عرفتو راه زوين زوين بنين بنين، فيه القمح، فيه الروز، فيه إيلان، banane، الخوخ، يمكن الشهديه. المهم صراحة عجبني والله. ايوا وهنايا خواتاتي غادي نكمل معاكم الروتين صافي. هنا باش غادي نسيق الدار، يعني هذه يعني عرفتوا البنات هذا الفيديو راه درت لكم، يعني هاد الايامات اللي كنت راه درتو لكم، فهمتوني. الفيديو اللي هودنا للبحر نتاع الثلاث، وهذا الفيديو اللي كنمونطي لكم باش تفهموا خواتاتي هذا الاربع، فهمتوني. معنا ايه كنصور وفي التالي عاد كنمونطي الفيديو صافي. هنايا غادي نجمع الطابله باش غادي نفوت السيقه. هنايا قلت لكم يعني ماما من كلات داك الحوت وما شبعاتو صافي، قالت له جيب هاد الحوت. هو الصراحة بغاة شوية، مع قلت لكم راكم شفتوا يعني دا الفاخر دا. ايوا صافي، ولكن الصراحة حاجة الزنقة ماشي واخا شواه بحال شوية يبسه. عرفتوا هذا ديال الزنقة كيجي فتي فتي فتي، ما عرفتش انايا شنو دايرين له والله العظيم. كليت غير زوج حبات بصح ديال الزنقة كليت صافي. هنايا خواتاتي غادي نفض هاد السدادر، غادي نجبد تحت منهم، غادي نسيقهم تحت ال potager كما قلت لكم راني نظمته ان شاء الله. يعني اليوم الخميس، غدا ان شاء الله راه حنا غاديين صافي، الله يجعل البركة. ما قنطت البنات، قالت لك ما عجبهاش، ما كيعجبهاش كابدولو كتقنط به، ما بغاتوش كاع. حتى راه من البارح تقول لي على اليوم نمشيو، قالوا لا ولادي تاع الجمعة. اصلا حنا درنا مع مول الطاكسي الجمعة البنات، مع ديك 5:30 6:30 يجي يدينا. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي صافي. هنايا غادي نضرب التسييقه لمولات الدار، وان شاء الله اليوم عاوتانيك اليوم الخميس صافي غادي نجمعوا حويجاتنا. هنا ما كنت صورت لهم البنات البيت، حيت البيت كانوا ناعسين فيها ولادي. البيت راهي صغيرة فيها جوج ناموسيات، المهم دابا نشاركها معكم حيت غادي نسيق الدار كاملة باش غادي نخويوها للسيدة الله يجازيها بخير. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. هنا جمعت كاع دوك المطارح نفضهم. هنا با راه باغي، واش هنا جاب الحوت يمكن، ما مشى للمرسى وجاب الحوت. قلت له كاع ما تكثرش، انا ما عنديش مع داك الحوت مشوي خاطر. وبا البنات راه ما بغيناش نقولوا له، كيقول لنا راهم يضحكوا عليكم يديو لكم فلوسكم، ما يبغيش تاكلي هكا في الزنقة نهائيا. عرفتوا كنوصي ولادي كنقول لهم عندك وتقولوا يبقى يشبعنا سبه، ما يبغيش. ايوا صافي. عرفتوا البارح مشيت كومونديت براد ديال اتاي 50 درهم البنات، ومشيت جبت ماشي البراد 50 درهم، يعني بالبراد بسميتو مسمل، 3 ديال المسمنات 4 دراهم الحبة، واحد ال morceau ديال الحرشه عرفتو جبتو هنايا للبحر. يا سلام، عرفتو البارح راه جلسنا في البحر في الليل، والله العظيم الا جلسنا حتى لديك 10:30 صافي مشينا. المهم غادي نشارك معكم، مشينا ناكلو الحوت هنايا. ها نتوما راني طلعت نصور لكم، ها هو با هنايا شوا. هذا الفيديو الصراحة جمعت لكم كامل. صافي اخواتاتي، هنايا هذا هو با هنا راه يشوي، ولكن صراحة يبسو الحوت زوين جديد طري، يعني من البحر لفمك. ايوا صافي هنايا راه مشوا، وطلعت قالت لي ما طلعي، قلت لها غادي ناكل غير واحد الحبات. صافي كلات يما وبنتي خلاص ما كتاكلوش. ايوا وهنايا يعني طلعت غير صورت لكم دوك القيطات صافي، وهوت هنايا. صافي بعد ما سيقت الدار كاملة صافي وليت للبوطه غسلت دوك المعينات. ايوا صافي خواتاتي، يعني ماشي جينا هنا للتماره ولا الانسان يحل عينيه يطلق عينيه في البحر، تحيدي ديك الطاقة السلبية كما قلت لكم اخواتاتي. صافي هنايا جمعت الدار كما كتشاهدوها انت اختي الحبيبة. صافي هذه هي الصاله البنات، كاينه غير هاد الصاله، راه تبان لكم في الفيديو كبيرة، ولكن عرفتي راه ما 3 ديال الناس صافي ما تلقاش كيفاش تدوري. صافي هذا هو ال couloir، اعزكم الله. هذه هي الطواليت زعما كبيرة، الكوزينة الطواليت كبيرة على الكوزينة. كي جاتكم الله العظيم اخواتاتي، لا الطواليت كبيرة على الكوزينة، الكوزينة صغيرة ما خصي واحد. صافي والبيت قلت لكم راني ما صورتهاش، هذه هي الجولة في الدار. المهم هنايا غادي ندير لكم الجولة. تبارك الله انا كنمونطي معكم هذا الفيديو اختي الحبيبة، وانا قدام البحر والامواج والاصوات الرائعة، ما كان لا غوات سهر. نتا عرفتو خرجت الصباح بكري انا وما ولادي ناعسين، عرفتو راه الموت ما كترقديش راه كترقدي حتى ديك 4. ايوا صافي بنتي الصغيرة راها ناعسه حتى هي هنايا. اول نهار فاش جينا الماء كان مقطوع، كانت غير هكا النقيطه. صافي هنايا البنات كلشي مسحتو لها، كلشي نظمتو لها، وغادي ان شاء الله غدا غادي ال potager نخويه لها ان شاء الله. غادي نشارك مع خواتاتي، غادي نجمع لها حويجاتها، غادي ندير كلشي تحت ال potager، نخلي لها غير دوك العطور. ايوا صافي ديك زيت الزيتون راه حنا جبناها معانا. هادو الماع اللي نتاع الحوت البنات، هذيك اندومي كانت جابتها بنتي معاها، ما عرفت شحال دير حارة. صافي هادو اللي كانوا شوا فيهم الحوت بعد ما سيقت، لحقاش تطلعوا للسطح عاد سيقت باش ما تبقاليش الدار مرونة. ايوا صافي خواتاتي، هنايا كنتمنى تكونوا تسمعوني، معليش المهم مع الاصوات الزوينة. صافي هادو ديال الحوت البنات اللي شواو الفوق، راني كنغسلهم. صافي الدار الحمد لله سيقناها. ايوا صافي غادي نخرجوا ان شاء الله نجلسوا شوية في البحر. صافي وغادي نطلعوا باش ان شاء الله غادي نمشيو نتعشاو على برا. هنا جمعت لكم ما بين عشاء وعشاء، عشاء نتاع الثلاث وعشاء ديال الاربع. العشاء نتاع الثلاث كلينا فيها اختي الحبيبة هذاك ال plat ديال الحوت مخلط، حسبنا 20,000 اللي هي 4000 ريال ياك. ولا غد ليها البنات بغيت نقلع لما داك الشق ديال ما بغاتش كاع، ما عجبهاش داك الحوت اللي شواه با، قالت لا. وما اللي عندك كيديروا له ديك الخلطة كيجي حامض، وقلت لكم حتى في الشويه كيديروا فتي، فهمتوني البنات. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي. هنا كنعمر حيت الماء نتوما كتشوفوا راه ناقص، قلت لكم النهار الاول ما لقيناش كاع الماء نهائيا، مزيان لقينا واحد القريعات والولاد مشاو عامو. واش غادي نقول لكم، كان الخيط غير شعيرة، يعني كان نعمر داك البيدو، كنغسل واحد بواحد وصافي. ايوا صافي اخواتاتي، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتفاعلوا معاه وديروا لي لايكات و partage، الله يسهل عليكم. وشكرا لكم بزاف، والله شكرا بزاف، ودعوا معايا كما انا كندعي معاكم من القلب. ايوا هادشي اللي كاين، كنتمنى الخير القدام ان شاء الله. وكما قالت لي اختي الحبيبه، القادم اجمل باذن الله، الحمد لله. شوفوا البنات، قالت لي بنتي ورا واحد شوية راه كنتي كتقولي خصك شي دار والكوزينه على السرجم على برا، وزيد قالت لي بالبالكو. ايوا قلت لها ماشي داري، دار الناس، الحمد لله. المهم بعدا الله يسهل على الجميع، الله يسهل على اختي لطيفه، الله يسهل عليا عليكم. اختي فاطمة من اسبانيا كنقول لك الله يفرجها عليك اختي الحبيبه، وان شاء الله تفكي بخير وعلى خير. الانسانة اللي طيبة تبارك الله، الله يحفظها، ان شاء الله تفك بخير وعلى خير يا ربي. واخا حتى هي عندها واحد ظروفها اللي هي صعيبه، ايوا الله يفرجها عليها مسكينه وتشد بنيتها ما بين يديها ان شاء الله. ايوا ان شاء الله تبدل عليك الساعة بساعة زينة ان شاء الله يا رب. هذا هو الحوت البنات، شفتوا هذا سميتو. ايوا حقا البنات جبت لهم دجاجه، قالت لك اما ايه اللي فاتت عليه تشهاه، اما ايه اللي فاتت عليها البنات تشهاه، قالت لك شهات لي الدجاج. صافي هذيك هي، خديت واحد الدجاجة ب 100 درهم، ما صورتهاش معكم والله ما عقلت. المهم راني جبت لهم البنات دجاجه، تعشينا بها وتغدينا بها. اش قلت لكم داكشي بقى لنا في الثلاجة. واه هاي قالت لكم ما بالفريت. قال لك الرز ما بقى، قلت له معليش ماشي مشكل. صافي اخواتاتي، هنايا دينا جبتها للبحر كتلعب شي شويش. صراحة كيعجب هذا الشيء نتاع الرملة كتبقى تلعب فيه، هاي لعبي. مهم اجواء اللي هي زوينة ان شاء الله، زوينة بزاف والله العظيم. هكا والله اللي عنده هكا، حتى اللي ما عندوش في المشتى كديري درهم درهم في la caisse، كتجي اختي ديري عال في القيطون واحد 4 ايام وهانتي فوجتي. ما يمكن يعني حتى البحر الا جلستي فيه بزاف كتكرهي صراحة. maximum 4 ايام كتجي يعني مرتاحة نفسية. حتى ولادك يعني انا ولدي صافي عام 2 مرات قال لي ما نزيدش ندور بالبحر، فهمتي؟ غير دوك المناظر. عرفتوا البارحة بقينا حتى لواحد الاجواء زوينة، الاضواء عرفتوا واعرة واعرة في البحر، كتبقاي تشكي همك للبحر والله العظيم، تشكي همك للبحر. كتخوي داكشي اللي عندك. واش قلتي؟ لا البارح جات. فين جا؟ واحد النهار ماشي البارح. لا دابا البحر زوين البنات، راه تا دابا زوين البحر، راه طابي. من يكون طابي ايه عومي على راسك، ولكن من يكونوا دوك الامواج راكو عارفين. لا ملي غادي تغرقني وسيدي وسميتها واحد السيدة كاني قال لها روحي وحمر روحي. مشات ما البنات، ما مشات ما هي مجات واحد الحجر ومشات تعوم هي وولدي، ايوا وغرقت. وجبدها قالت لك واحد السنغالي، ايوا قلت لها هادي زينة عاوتاني. دي شادي نقول لكم لا اله الا الله. هانتوما الوليدات كيلعبوا صراحة، شوفي وليداتك فرحانين راه تانتي كتفرحي والله. ايوا الله يسهل على الجميع، واللي ما خرجتش كنقول لك اختي الحبيبة الله يرزقك من عنده ويفرحك يا ربي. حتى انا البنات والله زعما ما كنتش ناوية هكا، ولكن الحمد لله ربي بغاني نجي. والله العظيم البنات راهي بنادم كاين اللي كيكون مريض في عقله وكلش. واحد السيدة جارتي خوها امام ديال الجامع، ياك امام ديال الجامع وكيقرا قران كيصلي. اتقي الله، يعني راه يعرف ما بينه وبين الله. وتبارك الله الوعي. وجاب جا هو ومرتو للبحر وجاب وليداتو، شي واحد هو عطاه ولا كرا، والله ما بقيت عاقله. قال لها شوفي ها انت في الليل خرجي السعيديه، ها انت خرجي انت وليداتك، تبرعي انت وليداتك. قال لها اي انا ما نشوفش دوك المناظر، يعني تا الليل. قال لها انا ما نشوفش، صافي تبرعتي يا وليداتها، شنو فيها؟ ما فيها حتى شي حاجه، غير بنادم معقد فيه العقد النفسيه. والله البنات قلنا له اجي معانا ما بغاش، شنو غادي ندير له؟ هو ما بغاش، انا نقعد ما على باليش، اللي بغى يصرى يصرى. انا ما بقيتش نخاف حتى بشي واحد. شفتوا البنات وصلت لواحد المرحلة بقى يهمني حتى شي واحد في حياتي، ولات يهمني راسي فقط، بقى على بالي حتى بشي واحد. تعاملتي معايا نتعامل معاك، ما على باليش بيك، هادشي اللي كاين. بقاش يهمني بنادم حيدتو من راسي، هادشي اللي كاين. سبحان الله ما على باليش، كنشوف انا راسي فقط، هادشي اللي كان، الباقي لا يهمني. ان علاش؟ حتى واحد ما غادي يعقل عليك، حتى واحد ما غادي يهزك، حتى واحد ما غادي يعرفك. اللهم اختي نساي عليك بوزبال، عيشي الحياة، عيشي اللحظة بلحظة، واللي دارها ربي هي اللي كاينه. كنقول لك يكون قلبك زوين، نيتك زينه، ربي والله ما يخيبك، شتي والله ما يخيبك. هادشي اللي كاين والحمد لله. انا خسرت وربي عوضني الحمد لله. علاش كنقول لكم خص القلب يكون زوين ونيتكم تكون زوينه، والله ربي ما يخيب حتى شي واحد الحمد لله. وكما قالت لي الاختي الحبيبه، قادم اجمل ان شاء الله، قادم اجمل باذن الله، ويبدل علينا ساعة بساعة زينة، لا ليا ولا المتتبعات ديالي. خالتي فريدة من جراده، حتى هي مراة مكافحة صباره، انسانه طيبة قلبها زوين. كنقول لك خالتي الحبيبة الصبر اكيد ربي غادي يعوضك في وليداتك، في داك الصبر اللي صبرتيه. حتى هي حاضنة على وليداتها الحمد لله، ربي كبير. انسانه طيبة مسكينه، كتدخل عندي بنتها الا مشات تقول لي هذه مرت خويا. شوفوا انسان كيكون قلبه زوين. اختي ميمونة اللي كتقول لي بوعرفه ديما نقول لها بركان، خواتاتي صحباتي كاملين. اختي فاطمة حتى هي من اسبانيا، سمحي لي اختي الحبيبة قريت التعليق ديالك، قلتي لي مسمل. والله اختي الحبيبة الا كنت منوضاها معاه، ويعني ما عنديش كيفاش نخرج ولا نتواصل مع، ما عنديش كيفاش نوصل لك داك الشيء. اما نديرو لاختي الحبيبة، ما تعطينيش ندير لك 10 منا و10 منا ونديرهم لك ونعطيهم لاختي الحبيبة، تستاهلي لا انت ولا بنيتك. ولكن كيفاش نخرج وكيفاش ندير ما عنديش. انا ما كرهتش حتى انا نخدم على راسي وندخل واحد الصاير، والله ما كرهت اخواتاتي، ولكن كما كنقولوا مادام واش غادي نقول لك، لا اله الا الله وصافي، ما لقيت ما نقول. راكو فاهمين وعارفين فاهمين وعارفين اختكم حنان، بلا ما غادي نحكي لكم القصة. ايوا هادشي اللي كاين هنا خواتاتي. خرجنا في الليل باش اختي غادي نتعشاو ان شاء الله. عرفتوا صورت معكم بقيت نهضر ومع الشمس راه دايرت ليه. شوفوا الاجواء كيفاش دايرة زوينة. هاد البلاصة اللي حنا غادي لها بلاصة الحوت البنات، مختصة غير بالحوت. شوفوا تبارك الله الاجواء كيفاش دايرة، يا سلام والله العظيم. الى هنا الجامع شوفوا تبارك الله قداش، وهادو غير نتاع صحاب الحوت. تفوتي انت واخا تكوني شبعانه كيتشمي داك الحوت قلبك صافي ضروري خصك تبغي تاكلي. قلت لما يعني السفر كيبغي يكون تحتك الفلوس. الحمد لله لو كان ما كانش يلاه عندي. علاش قلت لكم ربي الحمد لله، اللهم لك الحمد. قسما بالله البنات اقسم بالله يا درهم ما عطاها لناش. ولدي عطيته باش يركب في الطاكسي، ركبنا حنا في الطاكسي جينا الحمد لله. المهم قسمنا انا والوالد ديالي الطاكسي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم ضروري يكون فلوس تحتك وعارفين. الاولاد ما كيبغوش الخبز البايت، ضروري خصك تجيب لك الباكيط باش تفطري، ضروري بزاف ديال الحوايج، وعارفين ضروري يكونوا الفلوس تحتك اختي الحبيبه، ضروري خواتاتي يكونوا الفلوس. ايوا الله يرزقكم من عنده. اختي لطيفة كنقول لك الله يفرجها عليك اختي الحبيبة ومتتبعاتي كاملين. انا ما نعقلش على الاسامي، غير كنعتذر منكم وتسمحوا لي كاملين كاملين، راكم عزاز وغاليين. الله يفرحكم والله يكبر بكم كاملين اسم باسم. وتحياتي لكم جميعا داخل الوطن وخارج الوطن، تحياتي لكم فين ما كنتو. غير سمحوا لي اللي ما جبتهاش، والله الا شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، الله يكبر بكم والله يحفظكم كاملين. شفتوا هنايا غير هاد الجهة نتاع غير الشوايه صافي. هنايا حنا باغيين نمشيو نتعشاو، وحنا كنقلبوا على شي حاجة اللي هي مزيانه. وصافي هنايا اختي الحبيبة غادي يجيب لنا، عرفتوا واحد الرز البنات دايرينو خطير، واحد الرز زوين زوين بزاف من هذاك برجلين نتاع الكلامان، الاخت ماشي الكلامان، هذاك الاخطبوط هذا، عرفتو بنين وشاط علينا والله ما قدينا البنات الدا، صافي ما قديناش ناكلو. صافي الفريت وهذا هو الحوت، هذا هو ال plat. المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم وشكرا لكم بزاف. دائما كنبقى نشكر خواتاتي وصحاباتي وميماتي الغاليات اللي كيبغيوني. وإلا وصلتي هنا ما تنسايش اختك من ال like وال partage فضلا وليس امرا. مع السلامة الى فيديو جديد ان شاء.